السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. mes chers étudiants, نتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي أحوال طيبة إن شاء الله تعالى. في هذه la vidéo, on va entamer le deuxième chapitre, la partie des ondes, intitulée Les ondes mécaniques progressives périodiques. بغيتش تفوتني قبل ما ندوزو les autres points essentiels في هذا الكور هذا، هو أنه عندي par exemple واحد لو سينيال Y en fonction de temps par exemple. هاد لا ديسكسيون هادي تابعك خصك تكون ضابطها وفاهم مزيان هاد البارتي اللي غندويك عليها هنا. كاينه في البروغرام ديال لي زون، ما كايناش في البروغرام ديال لي زون في ليكزامان ناسيونال، ولكن كتلقى سيغتان بروف كيحطوها في كونترول كونتينيو دي برومييرمون. اذا واش نقدر نلقاها في اكزامان ديال كونترول كونتينيو؟ اكزاكتومون نقدر نلقاها. مساله اخرى بوين اسونسيال هنا هو ان هادشي اللي غندوي عليه هنا غتشوفو في الالكتريسيتي، ياك بريسيزامون في لو سيركوي ال سي، وغتشوفو اوسي في لا ميكانيك في البارتي الاخرى في الميكانيك، ولا قبل من الاخرى اللي فيها لي بوندول. بيان سور شفتو في بروميير اني باك لي بوندول. بوندول شاك كور سو ريبيت واحد لو موفمون اونتر واحد ليطا ديكيليبر. مثلا شفتو البوندول سامبل خص يكون واحد الفيل خيط، ياك شاد فيه واحد لو كور كيبقى يدير بحال هكا موفمون اونتر. مثلا ملي كيكون واقف في هاد البوزيسيون هادي كتسمى ايطا ديكيليبر، كنضربوه هنا اش غيدير؟ غيبقى يطلع حتى هنا، يبقى يمشي ويجي. دونك عندي موفمون الي اي روتور، عندي ريبيتيسيون دو موفمون. الا كانت ماشي خيط اللي شاد في واحد لو كور، كان مثلا اون بار كتسمى بوندول بوزون. هادشي بيان سور شفتوه في البروميير اني باك. بيان اذا بوندول دو مانيير جينيرال واحد لو كور ريبيت لو موفمون ديالو اونتر واحد البوزيسيون ماكسيمال اي مينيمال. بحال مثلا خدينا غوسور اتاشي بواحد لو كور، هذا هو الغوسور داير بحال هكا اتاشي بواحد لو كور، ملي غتكومبريسيه غيبقى يمشي ويجي. هادو كيتسموا دي بوندول. بيان سور عندكم 4 بوندول بالنسبه لبي سي اي سيونس مات، وعندك بوندول واحد بالنسبه للبروغرام ديال اس في تي، وبريسيزامون البوندول الاستيك اوريزونتال. المهم هو ان هادشي هذا غتعاود تكون ضابط، خصك تكون ضابطو، وكاين في المقرر ديال ليكزامان بالنسبه للميكانيك وبالنسبه للالكتريسيتي. بالنسبه لافاز ديال لي زوند نو، ما كاينش هادشي هذا، ولكن تقدر تلقاه في اكزامان ديال كونترول كونتينيو. دونك ركز معايا مزيان هنايا. غادي نمسح السبوره هنا باش يبقى ليا ليسباس. رد معايا البال. دونك تكلمنا على لي دو بيريوديسيتي temporelle et spatiale، وقلنا la relation entre la périodicité spatiale et temporelle V égale lambda sur T. bien sûr هذه هي spatiale وهذه هي temporelle. الرولاسيون اللي كتجمعهم بجوج هي هذه، وبيان سور كاينه حتى هذه كنقول لامدا فوا ان. وبيان سور هادو سون دي رولاسيون تري امبورطون في لي زيكزارسيس. عندي واحد لو سيgnal ها هو une onde y en fonction de temps par exemple. ودابا عرفنا حنا ملي كيكون هذاك السينيال بحال هكا لومبليتود كونستانت، يعني راه سينيسويدا. بيان هاد لا فالور غادي نسميها ا، دونك هادي اوتوماتيكمون غتكون موان ا. رد معايا البال، الا قلت لك عطيني ليكواسيون ديال هاد ليكواسيون اورير ديال لو سينيال، غتقول لي y دو تي ايكال ا كوسينوس ديال 2 بي sur t plus phi. إلا شفت هاد ليكواسيون متخلعكش ساهل. نقدر نقول لك مثلا عطيني ليكسبرسيون نيميريك دو y دو t في هاد لو كا. هنا عندك
فونكسيون قلنا سينيسويدال، هذاك الشيء اللي داخل فيها الكوسينوس، ليكسبرسيون ديال إيكغيك اون فونكسيون دو طون داخل فيها الكوسينوس. بيان، اشنا هي أ؟ هي لومبليتود ديال لو سينيال. غنجي أنا لو سينيال ديالي غنلقاه مثلا هنا، عندي هنا سنتيمتر، مثلا هنا لقيت 5. اش غنقول ليه؟ أنا بغيت شنو بغيت نلقى؟ بغيت نلقى ليكسبرسيون نيميريك، يعني ملي كيقول لك ليكسبرسيون نيميريك اش كيقصد بها؟ سا فو دير عطيه لا فالور دو أ aussi de t et la phase phi. فيما يقول لك اعطيني ليكسبرسيون نيميريك دو y دو t في لو كا عندك سينيال سينوسويدال، خصك تحط ليكسبرسيون هي الاولى بحال هكا. ا لومبليتود ديلونغاسيون ماكسيمال، تي عرفناه هو البيريود غتبدو من الفيغور، وفي لا فاز ا تي ايكال زيرو. بيان، اذا ما عندناش مشكل في ا. اش كتساوي ا؟ نقول لي دابخي لا فيغور ا ايكال 5 سنتيمتر، يعني 5 fois 10 à la puissance moins 2 mètres. Bien sûr, des transformations شفناهم في لو كور نيميرو 1. تي غنمكن كيما قلنا قبيله، مثلا مشيت من هنا لهنا، جاوني داكشي مع لي ديفيزيون قد مثلا، هذه هي تي. صافي يمكن نقول ديفيزيون قد مثلا، عندي ها هو ديفيزيون الاولى، الثانيه، ديفيزيون الثالثه، فوالا ها هي شتيها. اذا هاد البوان جاتني مع الديفيزيون قد، هاد البوان جاتني مع الديفيزيون قد. نقدر نقرا شحال من ديفيزيون، 1 2 3 ديفيزيون، ونجبد تي بيان سور كيف ما شفنا قبيله، مثلا هادي 20 وهادي باغ اكزومبل 45. اذا اش كتساوي تي من هنا لهنا شحال؟ بيان سور 25. اذا غناخذ 45 من هنا لهنا شحال؟ هادي من هنا لهنا هي 45، لان هادي زيرو. من هنا حتى لهنا 45، شحال نقص منها؟ 20، يعني شحال؟ تي كتساوي 25. ها هي تي هنا بالميلي سكوند، تي من الفيغور هي 25 ميلي سكوند، يعني في 10 أس ناقص 3 باش نحولها لسكوند. إذا لا ماجوريتي ديال لي ستوديون ما كيلقاوش مشكل في أ و تي، في كيلقاو مشكل في لا فاز في لا فاز ا تي ايكالا زيرو. وبيان سور ما عمرك غتلقى فيه شي بروبليم كنتي فاهم ولا كنتي ضابط هادشي غنقول لك. رد معايا البال، علاش سموها ا تي ايكال زيرو؟ ملي كنقول ماتيماتيكمون بارلون ا تي ايكال زيرو، يعني كنخدم بلي كونديسيون انيسيال، لي كونديسيون انيسيال ديال الفيغور. تو سامبلومون ما كاينش شي حاجه كتير. هانت غتقول لي y lorsque t égale 0. ياك y lorsque t égale 0. اجي معايا هنا، هذه تي كتساوي 0 هي هذه. y يعني شحال ليلونغاسيون ديال لو سينيال ا تي ايكال 0. مين بدا هاد لو سينيال؟ ما بداش من ا، هاد 5 ماشي هي ا. لو سينيال ا تي ايكال 0 بدا من ا، كنكتبها ليه y ا تي ايكال 0 ايكال ا. ياك وكنمشي لا فونكسيون، هاد لا فونكسيون كاملين اللي عندي كنعوض هاد لو طون. رد معايا البال، هنا عندك واحد لو طون 2 بي سور تي فوا تي. تافقين؟ لو سينيال هو ا y دو تي، ا كوسينوس 2 بي سور تي فوا لا دات تي بلوس في. تعمدت انا نخليها تي باش ملي نبغي ندوي على لا فاز ا تي ايكال زيرو، هاد لو طون هذا باش نعوضوه بزيرو. علاش؟ حنا خدامين ا تي ايكال زيرو، يعني عوض لي هنا غتولي عندك هي ا فونكسيون كامله كوسينوس 2 بي سور تي فوا تي. شحال كتساوي تي؟ لا دات قلنا هي زيرو بلوس في، يعني ها هي. جو ريبيت، اذا في الحاله الاولى اول حاجه شنو خصك دير؟ خدامين بلي كونديسيون انيسيال. باش نلقى هاد لافاز كنلقاه بلي كونديسيون انيسيال، هذاك الشيء سميتو لافاز ا تي ايكال زيرو. مشينا لو سينيال، اول حاجه كتمشي لو سينيال، كنسى ليكسبرسيون اللي عندك لو سينيال ا تي ايكال زيرو. من بدا لو سينيال من ا، غنقول لي y ا تي ايكال زيرو ايكال ا. كتنسى دابا السينيال، غتمشي ليكسبرسيون، غنعوضو في ليكسبرسيون لا دات اللي كتكون في ليكسبرسيون اللي ديما ليكسبرسيون هي هادي y دو تي ايكال ا كوسينوس 2 بي سور تي فوا تي بلوس في. مزيان، هاد التي هادي كنعوضها بزيرو لان خدامين بتي ايكال زيرو. ها هي 2 بي سور تي
fois t اللي هي 0 plus phi. Bien, 2pi sur t fois 0 égale à 0. Je vais لي الداخل هنا phi. غتولي عندي a égale à a cosinus de phi. إذا الكوسينوس دو phi égale à a sur a égale à 1. اشنا هي l'angle اللي الكوسينوس ديالها égale à 1. كيف ما شنا قبيله cercle trigonométrique, bien sûr, je n'ai le cosinus ديال 0 moins 1. إذا فينا égal à 0. Le cosinus de 0 moins 1. إذا l'angle هنا شناهي هي 0. وكنعاود نرجع l'expression ديالي y de t égale شحال قلنا a 5 fois 10 à la puissance moins 2. فاش نضربها a في الكوسينوس ها هي في كوسينوس 2pi sur شحال قلنا t 25 fois 10 à la puissance moins 3. هادشي فاش نضرب fois t. شحال لقينا فيه؟ لقينا كتساوي 0. إذا نسد لي هاد بارونتيز. هذا هو l'expression numérique ديال y en fonction de t. متفقين؟ وبيان سور نقدر في الكالكولاتريس ندير هادشي كامل. هادشي كامل نديرو في الكالكولاتريس نحسبو يعطيني عدد. متفقين؟ نلقاو واحد لو نومبر دوني. متفقين؟ بيان ونضربو بيان سور في تي بقى هي ليكسبرسيون. هادي هي ليكسبرسيون نيميريك ديال y en fonction de temps ملي كتكون عندك فونكسيون بيان سور بيريوديك سينوسويدال. غير هو رد بالك لشي حوايج مهمين. واش لو سينيال في لي زيكزارسيس توجور غادي يبدا من فالور ماكسيمال؟ نو ماشي توجور غيبدا من فالور ماكسيمال. حنا شنو خدينا؟ لي زيتيديون كيف ما قلت لكم قبيله ما كيغلطش ليا في ا رانا فالور ماكسيمال كيجبدها من لو سينيال. عارفين؟ ما كيغلطش في تي واضحه من كريت من كرو الى اخره كيما شتا لي بروبابيليتي اللي كاينين. كيبقى لي البروبليم فاش في هنا زيرو ساهله. علاش؟ بدا من فالور ماكسيمال في كتساوي زيرو. ولكن كاينين دي سيتوياسيون اللي يقدر ليتيديون يغلط فيهم. شنو هما؟ اذا ا و تي لا بيريود ما كاينش فيهم مشكل. شكون كان فيه مشكل؟ قلنا لا فاز. مثلا جو سيبوز باغ اكزومبل وانا غندير معاك هنا لي كا كاملين اللي كاينين في اللي تقدر تلقاهم. إيكغيك باغ اكزومبل اون فونكسيون دو طون. بدا ليا السينيال بحال هكا وكنبدا لك انا بالحالات اللي ساهله دابا. مزيان اش بغينا دابا؟ تي كنعرفو نجبدوها ها هي لا فالور ماكسيمال هادشي كامل مفيش مشكل. هادي بيان سور ما ندوش على هادشي. هادي بيان سور هادي موان درناها هنايا. بيان اللي كيهمنا حنا شنو هو في هنا هادي راه هي تي مثلا. نفترض ان جاتني مقاده ماشي مشكل تي اللي بقات هي في. شنقول ديما بلي كونديسيون انيسيال y ا تي ايغال 0. اش قلنا اول حاجه كنديرها هو ان كنمشي للفيغور ما كنمشيش لا فونكسيون ديالي حتى كنعوض في نشوف لا فالور ديال y ا تي ايغال 0 من الفيغور اللي كنمشي نعوض في الاكسبرسيون ديال y دو تي. مزيان في الفيغور ا تي ايغال 0 ا تي ايغال 0 شحال كتساوي هنا y بدات لي من موان ا نحطها موان ا اللي دابا ديما نخدم فونكسيون وحده. ديما y دو تي ايغال ا كوسينوس 2 بي سور تي فوا تي بلس في. يلا نعوض تي بزيرو نفس الشيء كتساوي ا كوسينوس ديال 2 بي سور تي فوا زيرو لان لو طون قلنا زيرو. هادشي كيبقى يتعاود ديما بلس في 2 بي على تي زيرو 2 بي على تي فوا زيرو كتساوي زيرو. شاد هادي بقات هي في غتبقى ليا موان ا ايغال ا كوسينوس ديال في. اذا كوسينوس دو في ايغال موان ا سور ا اللي هي موان 1. اذا في على حساب داكشي شنو قلنا هي بي. لونغ اللي الكوسينوس ديالها كيساوي موان 1 هي بي. اذا نجي نعوضها هنا مثلا هاد هنا لقيناها هنا 2.5 هنا هادي بالسنتيمتر. تي مثلا لقيناها 10 ملي سكوند ياك. نجي نعوض هنا غنقول ا شحال كتساوي 2.5 سنتيمتر على بيسونس موان 2 من سنتيمتر في المتر. كوسينوس 2 بي سور تي شحال كتساوي 10
fois 10 à la puissance moins 3 تي بلس شحال قلنا هاد في شحال لقيناها بي بلس بي. هادي هي الاكسبرسيون نيميريك في هاد الحالة هادي. متفقين؟ هادي الدوزيام كا. تروازيام كا رد معايا البال نشوفو التروازيام كا. باغ اكزومبل غادي ناخد هاد الكا هادي y en fonction de temps هادي شنو هي؟ بيان سور هي ا. هادي شنو هي؟ موان ا. بيان سور درتهم هنايا ماشي ايدونتيك ولكن هما راه ايدونتيك قد هادي موان ا. فوالا بيان. باش غادي نقول نفس الشيء عندي ليكسبرسيون ديالي كتبقى ديما ستاندار y دو تي هي y اولا هي ا فوالا cosinus de pi sur t plus phi. يلا تقول لي y à t égale 0. أول حاجة اش كنديرو؟ كنمشيو للفيغور. هنا الفيغور واش بدا من فالور ماكسيمال. شوف معايا هنا الحالة الأولى بدينا السينيال من فالور ماكسيمال، الحالة الثانية الحالة الأولى من فالور ماكسيمال، الحالة الثانية من فالور مينيمال من موان أ. دابا بدا السينيال ما من فالور ماكسيمال ما هو من فالور مينيمال. بدا واحد لا فالور اكس ما عرفناهاش، يعني نقدروا نديرو لا بروجيكسيون بيان سور. المهم ما هي من ا ما هي موان ا. متفقين؟ نسميها مثلا اون فالور اكس. مشينا قلبنا في الفيغور لقينا واحد لا فالور اكس 3 4 5 اكسيتيرا. غادي نقول y ا t égale 0. لو سينيال ما بداش من ا ماشي من موان ا، مناش بدا من اكس ايغال اش قلنا كنمشيو نعوضو t égale 0 في ليكسبرسيون ايغال ا الكوسينوس ديال 2 بي سور تي فوا 0 بلس في. ديما كنعوضو لا دات تي ايكال 0. هادي مشات 0 بقات لي اكس ايكال ا كوسينوس دو في. اذا كوسينوس دو في اش كتساوي؟ هي اكس سور ا. هنا تقدر تلقى مثلا ملي تحط اكس لا فالور دو اكس وتقسمها على ا تقدر تلقى شي عدد اللي يعطيك مثلا في كتساوي مثلا 3 بي سور 2 بي سور 6. كاينه هاد الامكانيه، ولكن حنا كندويو دابا بصفه عامه. ملي كيكون عندك واحد العدد ما هو ماكسيموم ما هو مينيمال ودختي انت كاع اشنو دير؟ تو سامبلومون يعني عدد ما كاينش في داك ما معروفش في لي بوين اللي خدينا حنا في السيركل. خدينا مثلا 0 بي سور 2 بي 3 بي سور 2 2 بي. غتجيك شي اونغل اخر بيناتهم. اشنو غتاخد؟ تو سامبلومون عندك الكوسينوس دو في لقيتيها انت اكس سور ا. ايوا تو سامبلومون ماتيماتيكمون بارلون اشنو هي في؟ ماشي هي نورمالمون كوسينوس موان 1 ديال اكس على ا. عارفين واحد لونغل ديما حتى في السينوس مثلا عندك السينوس ديال الفا كتساوي مثلا ا. مثلا انا بغيت الفا اش كندير؟ الفا كتساوي سينوس موان 1 ديال ا اولا لاغ سينوس اولا هنا مثلا لاغ كوس. متفقين؟ اذا سينوس موان 1 ديال اكس سور ا. متفقين؟ بيان. اذا انا هنا لقيت واحد العدد ما عرفتش واش هو 3 بي سور 2 ولا بي سور 6 ولا 4 بي سور 2 ولا يدبروا راسهم هذاك الشيء. اش كندير؟ دخت غنقول في هو الكوس موان 1 ديال العدد. حطو في كالكولاتريس وعطيه لا فالور. متفقين؟ ملي تلقاها غتشدها تجي تعوضها هنا تو سامبلومون. ها هي ا عندك تي جبدتيها وبقات لي في جبدناها بلي كونديسيون انيسيال هي الكوسينوس موان 1 ديال اكس سور ا. وهذا الشيء سوا بدا من هنا وطلع سوا بدا من هنا وطلع. المهم ما بداش من فالور ماكسيمال وما بداش من فالور مينيمال، بدا بواحد لا فالور انترميديير لو سينيال. تروازيام كا. الكاتريام كا هي هادي اللي عطاك هاد لو سينيال ديال بحال هكا إيكغيك، وهذه هي اللي خصك ترد لها بال وتتبع معايا بشويه عليك ما تدوخ ما والو. إيكغيك اون فونكسيون دو طون عطاك لو سينيال بحال هكا يعني بادي من زيرو. بيان. يقدر يبدا واحد اخر يقول لي يا استاذ يقدر يبدا من زيرو ويهبط. بوسيبل. اتفق معاك.
المهم انا نبدا من زيرو، سوا طلع ولا هبط. في الاخر ملي غادي نوصلوا لافان ديال هاد لا ديسكسيون ديال هاد لو سينا هذا، غتفهم شي حوايج. ركز معايا جيدا. اش غتقول لي انا؟ نفس الشيء، غنخدم بنفس لا ميثود ماتيماتيك. غتقول لي y ا تي ايكال زيرو من لو سينيال. شحال كتساوي y؟ كتساوي زيرو، اذا لو سينيال بدا من زيرو. ايكال نمشي نعوض في الاكسبرسيون بنفس لا ميثود، كتساوي ا كوسينوس ديال 2 بي سور تي فوا زيرو، نعوضو لو طون بزيرو بلوس في هذا غيمشي ليا زيرو، غتبقى ليا زيرو ايكال ا كوسينوس دو في. اذا كوسينوس دو في ماذا؟ غتساوي ليا زيرو. اذا في اش غتساوي؟ بلوز او موان بي سور دو. هي بلوز او موان بي سور دو، حقاش كوسينوس ديال بي سور دو درتي انت كاع ما عرفتيش تخدم بالسيركل تريغونوميتريك، دير بكالكولاتريس. كوسينوس ديال بي سور دو تلقى زيرو، والكوسينوس ديال موان بي سور دو تلقى زيرو. بيان، رد معايا البال، انا باش نشرح لك هنايا. قلنا هذه قلنا هذه كوسينوس ياك؟ مزيان. هنا زيرو، هذه بي، هذه بيان سور بي سور دو، هذه بي، هذه 3 بي سور دو، هذه 2 بي. عارفين؟ ملي كندير روتاسيون من هنا سونس بوزيتيف، اش قلنا؟ قلنا هنا كاينه واحد، هنا زيرو، وهنا موان زان. كوسينوس بي سور دو شحال قلنا قبيله؟ زيرو. ولكن درت روتاسيون من هنا، هذا لو سونس نيجاتيف. شحال هاد لونغل هنايا؟ الا مشيت من هنا هذه بي سور دو، مشيت من هنا هذه موان بي سور دو. هذه كتكون 3 بي سور دو الا كملت الروتاسيون ديالي، كملتها. عارفين؟ اذا هذه بي سور دو مشيت في لو سونس بوزيتيف، وهنا ما درتش ب 90، درت هنا ب 90 وهنا درت ب 90. غير هنا الدوره هنا ب 90 في لو سونس بوزيتيف كنسميها بي سور دو، هنا درت ب 90 ولكن في لو سونس نيجاتيف موان بي سور دو. اذا موان بي سور دو كوسين ديالها شحال؟ زيرو. كوسين بي سور دو هي زيرو. اذا هنا عندي دو بروبابيليتي، تقدر تكون في اما بي سور دو ولا موان بي سور دو. اشنو خصني ندير هنا؟ تبع معايا جيدا شنو خصك دير. دونك اشنو خصني ندير هنا؟ في الحصه المقبله ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا في هذه الحاله هذه اشنو غنديروا باش نلقاو ولا باش نبينوا واش بي سور دو ولا موان بي سور دو. ما تنساوش تبارطاجيو لو كونت انستغرام، ديروا ابوني في لاشين يوتيوب، بارطاجيو لي فيديو معنا لي زامي ديالكم. وعلى المحبه نلتقي دائما ان شاء الله تعالى الى حصه مقبله ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.